مش غيره. كمان يعني ما بنعرفش نمارس الديمقراطيه، احنا زي الفل. لا بصوا يا جماعه، الكذب خيبه. احنا بصراحه بحثنا في الموضوع دهوت واكتشفنا ان الناس اللي ما بتعرفش تمارس الديمقراطيه كتير قوي. معايا دلوقتي احد اعضاء فريق البرنامج واللي ما بيعرفش يمارس الديمقراطيه، هو حكى لنا حكايته، بس استسمحكم احنا صورناه من ظهره عشان ما تعرفوش هو مين. ربنا يستر على ولاياكم. اتفضل يا ابني. بسم الله الرحمن الرحيم. انا اسمي شادي الفونس، عندي 30 سنه وبعاني من مشاكل في ممارسه الديمقراطيه، وانا زي اي شاب نفسي استقر واخش لجنه وامارس الديمقراطيه بقى، وربنا يرزقني بالقياده الصالحه، بس ما حصلش نصيب. طيب ما خدتش راي حد في حالتك؟ يعني خبراء، محللين، دكاتره؟ والله حضرتك في دكاتره قالوا لي ان السبب اني مارست الديمقراطيه على كبر، ده غير ان الحرمان خلاني اعمل حاجات يعني ندمت عليها. لا حول الله. معلش يا ابني، كل الشباب اللي في سنك بيعملوا كده. بدات بقى اجيب الاوروبي واسهر طول الليل اتفرج على البرلمان البولندي، واجيب مقاطع ساخنه للكونجرس الامريكي من على النت، والحاجات دي خلتني اخد فكره غلط عن ممارسه الديمقراطيه يعني. يا ريت حضرتك يا شادي، يا ريت ما تخشش في تفاصيل عشان عاداتنا وتقاليدنا ارجوك. ما تفتحش عينين الشباب ارجوك. معلش حضرتك، اصل الموضوع بدا ياثر على نفسيتي، وبقت اقل كلمه بتضايقني وبتحسسني بالنقص، ضعف انتخاب، سرعه فرز، مش عارف.